الجبل الأشم ورع له بين الأنام تعلق ولدى الإله محبة وتقرب وندى يجوز الغاديات نواله فتراه يغدق ما ينال ويأرب حتى ابتسامته التي عرفت به تهب الكبير وقاره وتحبب وتداعب الغر الصغير بمسحة فيها الحنان يزف وهو مهذب غرس المحبة في القلوب فأثمرت وزهت بما يحلو لديه ويعذب كل له في فنه وعلومه أثر تتيه به الحياة وتطرب فالنور ينشر في وريق رحابه قبسا يعانقه الهدى ويغلب والغيث ينثر من ربيع إهابه غدقا به للوافدين توثب والملهمون لديه يعبق ذكرهم والنابهون لهم به متطلب يتسابقون إلى سراه وعذرهم أن المعارف دونه لا تعرب شرعت خطاه إلى المحبة شرعة وقف السلام بنورها يتشبب فلكل بيت من سناه محبة ولكل ذوق من علاه ترقب حتى النساء نهلن من قرباته نورا يرين به المعالم تنصب يا أيها الجبل الأشم أما ترى تلك المواكب خلف نعشك تهذب فإليك يا علم المروءة والندى منا الوفاء كما تحب وترغب.